السلام عليكم لوزاتي، عدنا والعود احمد. مرحبا بكم في قناتي. J'espère كاملين تكونوا بخير وعلى خير وبصحه مليحة وانتم تتفرجوا في la vidéo تاع اليوم ورايحين تبوسوني بالواحده. قبل ما نبدا ما تنساوش تصليوا وتسلموا على رسول الله عليه افضل صلاة وسلام، وتلموا لهنا. جبت لكم غير الجديد. مالفة ديما ن partager لكم عراريم تاع وصفات تاع الطاكوس، بصح بالبنه تاع الطاكوس اللي طيبته اليوم هذا عبالكم tellement tellement واحد البنه تقعد في بالك. اصلا يجي مشمخ بلا ما ندير له sauce fromage. غير تبعوا معايا برك نوري لكم التتبيله اللي درتها في الدجاج، كيف ما خدمت الدجاج تجي مشرب وبنين بنين بنين. درك اصلا سخفت اني نعاود ناكلو. شهيتكم في الجنه، on sait jamais نكون شهيتكم، خاطر انا قاعدة نهضر في الفيديو تشهيتو صراحة. والخبز ثاني ساهل ماهل. اذا هذه اول مرة راكي تشوفي في القناة ننصحك تضغطي على زر الاشتراك، تفعلي الجرس باه يوصلك جديد القناه، وما تنساوش ت partager وت commenter وديروا like على قد ما تقدروا باه يخرج لاكبر عدد ممكن من الناس وما يتحقروش فيديوهاتي مساكن. على بالكم باللي نخدم خدمة مليحة. المهم نجيب البطاطا هنا نقشرها باش نقليها. هذه درت غير زوج حبات بطاطا، ما يجيش فيه بطاطا ياسر. جبت هنا البنات كمية تاع ال poulet haché، dinde hachée، poulet haché اللي كان عندك، المهم جيبي كمية كما تحبي انتي. معاهم شوية تاع بصله كنت سكرفجتها وعصرت الماء تاعها، شوية ملح، شوية فلفل كحل، شوية ثوم، ومغرفه صغيرة مع ملح تاع la moutarde، ووحده تاع yaourt nature، وعصرة تاع القارص. برك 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 كي تخلطيهم مع بعضاهم ونخليوهم، خلطوا هذاك ال yaourt nature والواحد هذاك الشيء كامل الكل مع بعضاه. هنا درت غير نص باطه تاع yaourt nature خاطش درت كمية صغيرة برك، درت ربع صدر برك تاع دجاج. نخلط كلش مليح ونخلي هذيك التتبيله والقارص ثم القارص، ال yaourt nature، هذوك القايط كل يديروا هكا يستطعموا في بعضهم. خليوهم، خلطوهم، بداو بيهم هما الاولين، خلطوهم وروحوا خدموا الحوايج الاخرين. شفتوا التاكوس هذا في même pas نص ساعة تكملوه، وبنين يهبل، هو ابن تاكوس، نعطيها ال chapeau. Surtout في رمضان رايحين تسحقوا الوصفة تجيكم ياسر بنينه. Donc خلطهم، خليتهم بجهة، ودرك نجيب بسينتي الحمراء الله الله ونجي نبدا ندير في الخبز تاعي. اسهل من الخبز هذا ما كاش، vrai اسهل من الخبز هذا ما كاش. درت كاس ونص تاع الفرينة هنا، كنت غير انا وخويا برك، درت غير ليا وليه. كاس ونص تاع الفرينة، واش تزيديلو؟ تزيديلو واحد مغرفه صغيرة تاع الزيت برك، مغرفه صغيرة تاع الزيت. واذا درتي 3 كيسان ديري مغرفه كبيرة تاع الزيت، اذا درتي 6 كيسان ديري زوز مغارف تاع الزيت، يعني باينة. الملح، هذا ما كان، ملح وفارينه وما وشوية تاع زيت باه ما يجيوش يتمغطوا برك كيما ذوك تاع برا، يجي شوية يذوب هك، فهمتوني؟ ونزيد الماء يكون ما يكونش سخون وما يكونش بارد، ماء عادي جدا هكا، طرف تاع ماء عادي بارد من الحنفيه، ولمي به العجينة تاعك. هذا الكاس ونص تاع الفارينه البنات يديروا لي ثلاثة خبزات كبار ملاح. اذا حاب تقدروا حتى توصلوها الربعة. اذا حبيتوا تضاعفوا المقادير ديروا 3 كيسان، هاي يدير لكم 6، وتقدروا حتى توصلوها ل8 ولا 7. المهم خليو la pâte تاعكم طرية، ما تخليوها طرية تلصق هك شوي. Voilà، وعجنوها مليح، دلكوها برك، ما تقطعوهاش، ديو جيب وديو جيب، ودلكوها مليح. Voilà، حتى يوليو عنا ثلاثة كيما هكا. تقدروا ديروهم ربعة البنات، يكونوا الحجم تاعهم متوسط، انا ثلاثة هذوما كبار. نخليهم البنات، نغطيهم ونخليهم يرتاحوا مليح مليح مليح، واحد 20 دقيقة هكاك وهما يرتاحوا. لازم يقعدوا يرتاحوا باه يساعدوكم في الحلان، فهمتوا؟ ما تبداوش تخدموا بهم directement. روحوا قليوا البطاطا ومن بعد روحوا اخدموهم كيما انا قليت الفريتات ووجدت la sauce algérienne وجيت بديت نفتح فيهم. كيما قلنا حلوهم، عاونوا بالفرينه وحلوها رقيقه خلاه، رقيقه قد ورقة الديول، ولازم تكون رقيقه. هذه الخطوة ما تيفيتوهاش، تكون رقيقه خلا. من بعد نفضوها من الفرينة اللي درتوها، شعلوا على الطاجين تاعكم ولا مقلة تكون ثقيله، خليوها حتى تسخن، دهنوها بشوية تاع الزيت برك اذا كانت تلصق، واذا كانت ما تلصقش اخدموا directement. حطوا الحبة تاعكم البنات، خليوها غير تنشف. شفتوا البخار هذاك اللي خارج؟ خليوه حتى يخرج البخار هذاك، غير juste ما تنشف برك، يتنحى الماء اللي فيها وبرك، ما تطيبش، خاطر شكون طيب تتكسر لكم الحبة تاعكم، تولي تيبس وتتكسر. خليوها عجينه تنشف لكم برك شوية ومن بعدكم تبريسوها. اذا ما تنفخت لكمش مش حاجة البنات، مش لازم تتنفخ، juste اذا عجنتها مليح هذيك تنفخت. voilà هذا مكان. شفتوا 30 ثانية يعني كحد اقصى. هاي لكم الحبة الثانية كيف كيف بنفس الطريقة كما قلت لكم، لازم ما تطول لكمش في الطاجين. هذه الحاجة الاولى. الحاجة الثانية وش هما المكونات؟ قلنا فرينه، ملح وماء وقطره تاع زيت برك، كاس ونص تاع الفرينة، مغرفه صغيرة تاع الزيت، شوية تاع الملح والماء. تلموها بالماء بارد normal. طيبوها على نار تكون متوسطه في الطاجين تاعكم. الحبة اللي تكملوها البنات حطوها فوق اختها وحطوها في sachet وخليوها تعرق على بعضها، ما تخليوهاش تقعد لبرا في الهواء تيبسلكم. الحبة اللي تكملوها حطوها فوق اختها، غطيوها بالساشيه هكا حتى تولي لكم كيما هكا تعرق على بعضها، تحكم روحها مليح. نخليوها بجهة ونخليوها تبرد، نخليوها بجهة في الساشيه بعد، ما نخليوهاش باردة، دائما في الساشيه. ومن بعد نجيب برمه تاعي سيدتي، ندير فيها شوية تحت زيت وزبده، نخليها تسخن مليح، ومن بعد نحط هذاك الخليط اللي درناه. تقدروا تزيدوا له البصله البنات باه تزكيو الكمية، كما تقدروا ديروه غير viande hachée وطرف شوية تحت بصل برك. المهم اذا زدتوا البصل لازم تسكرفجوه وتعصروا له الماء تاعو باه ما يمررها لكمش. voilà كي تقلات مليح ونشفت، زدت لها نص كاس تاع الحليب وزدت لها الفرماج، واحدة تاع فرماج هذيك تاع توب، شو اسمه، هي تاع توب سوما، تجي بنينه، ولا تاع شاف ولا باي وش من تحبوا نتوما، ال goût اللي تحبوه نتوما. وخلط هذا ما كان. خلطها، ما تخليوهاش البنات طيب ياسر، غير juste كيما نقولوا تذوب برك، قصدي ذوب هذاك الفرماج برك، وخليو la sauce تاعكم مشمخه وحيشرب، فهمتوا؟ خليوه كيما هكا مشمخ، ها هو خليوه هكا، غطيوه عليه وخليوه بجهة وبداو directement تخدموا البطاطا. هنا كنا قليناها، c'est bon. نجيب الخبزة تاعي نحطوها البنات من الجهة اللي تكون حمراء، والجهة اللي بيضة نخليوها من برا، والجهة اللي حمراء نحطوها من الداخل. وندير لها la sauce algérienne اللي فيها 5 مغارف تاع la mayonnaise، مغرفه تاع طماطم conserve، مغرفه تاع الهريسه، شوية la moutarde، بصله مسكرفجه ومعصوره، وشوية تاع الثوم، وشوية تاع المعدنوس اذا كان عندكم، والعصره تاع القارص، وخلطوا كلش. هذه هي la sauce algérienne، ولا تلقاوني نبارطاجيها لكم، راني خدمها لكم مليار مرة من قبل. ولا تقدروا تيفيتوها خلاه، ديروا الفريتات directement ولا شوية تاع la mayonnaise، ديروا فوق الفريتات وديروا فوقها هذيك. شوفوا كيفاش déjà شربت، تقدروا تزيدوا لها هنا شوية تاع حليب، كما تقدروا ما ديروش خلاه. نزيدوا فوقها هذيك الخلطة اللي درناها بال yaourt nature. يا البنات تجي واحد البنه فاها اي مش normal خلاه. donc وزعتها كيما هاك، وثاني تجي زاكية، دير لكم اكبر كمية ممكن. راكم شفتوا انا طرف شوية برك دار لي 3. ونزيد لها كيما انا هنا زدت لها ال gruyère باش يجي كيما تاع برا بعد وخير من تاع برا، بنين خلاه. ولا تقدروا ديروا لها اي فرماج كان عندكم، كيما تقدروا تيفيتيو خلاه، غير ديروا لها غير هذيك la sauce برك وفرق. بصوا على الجمال، شوفوا المنظر، يما حني بنينه مش normal والله، قد ما نقولكم بنينه والله. احسن وصفه عجبتني. دركا بكم الريوق راهم يهبطوا المسخفت عليكم. الطريقة البنات كيف ما تغلقوا، ديما تقولوا لي عبوره اكي تسرعي في طريقه الغلقان تاعها. المهم ها هي الطريقة، ما سرعت ما حد شي، ها عادي جدا كيما هكا تحكموها مليح. voilà وتسخنوا نفس الطاجين بعد. اذا كانت عندكم ال panineuse هاكم دبرتوها، اذا ما كانتش عندكم ال panineuse تسخنوا الطاجين. هنا وراح لي الفيديو البنات، سخنت الطاجين بركة، درت فيه شوية تاع زبدة ولا تاع الزيت، ومن بعد تيك حطيت التاكوسات في 3 تاوعي وذقلتهم بالمهراس بشغل غطاء تاع برمه، وحطيت فوقها المهراس وخليتهم يتبريساو باش يتزيروا مليح، وخليتهم يتقرمشوا مليح. و voilà قلبتهم على جهتين حتى تقرمشت مليح وطابت مليح. وبصوا على الجمال وبصوا على المنظر يا البنات، بنة vrai مش normal، ويقعد مشمخ. راكم شفتوا ما درتلوش sauce fromage، درتلو غير الحليب وشوية تاع الفرماج برك، وجا مش normal. وقد ما نقولكم بنين اني نكذب من الاخر. جربوه وانتم وحدكم، اكتبوا لي في les commentaires ال résultat ولا بعثوا لي في تطبيقاتكم. هنا قابلت الكاميرا غير باش نصور لكم شوية برك، صبحت كليت نص بالواقفه حدا الكاميرا. يجي بنين مش normal البنات، جربوه vrai وبعثوا لي تطبيقاتكم. اذا عجبتكم la vidéo تاع اليوم ما تنساوش ديروا like وبارطاجيو على قد ما تقدروا، وتكومونتيو على قد ما تقدروا، تابونيو لي ماهيش مابونيه. مرحبا بكم في قناتي، راهو الوصفة سهلة خلاه وبنينه خلاه بالاخص. تهلاو في رواحكم، الى الملتقى ان شاء الله في وصفه جديدة. وكما دايما نقول لكم ما تنساوش تكومونتيو باش يخرج لاكبر عدد ممكن من الناس.